السلام عليكم ورحمة الله. أنا الدكتور إبراهيم العقيل، أخصائي الأمراض الصدرية والأمراض الباطنية. سنتحدث الآن عن علاج الكحة للمرأة الحامل. بداية، الكحة هي ليست بمرض، لا يوجد مرض يسمى الكحة. الكحة هو عرض ينتج عن أمراض. هذه الأمراض إما قد تكون تحسسية، أو أمراض للربو، أو أمراض التهابية في الرئتين، أو أمراض تكون ناتجة عن بعض استخدام لبعض الأدوية تؤدي إلى الكحة. فبداية لا يوجد مرض اسمه مرض الكحة، لذلك في أي علاج للكحة يكون مبدئيا في علاج السبب المسبب للكحة. النقطة الثانية هي أن المرأة الحامل لديها خصوصية خاصة في بعض علاجاتها، إذ أن المرأة الحامل هي ليست فقط تكون علاج لنفسها، وإنما يكون علاج لها، وننظر بعين الاعتبار إذا كان هذا العلاج يسبب مشاكل للجنين. بداية في المرأة الحامل في أول 3 شهور من الحمل يفضل إذا كان ممكنا، وأركز على إذا كان ممكنا، عدم تناول أي نوع من أنواع العلاجات، ومهما كانت هذه العلاجات إلا للضرورة القصوى. ولكن إذا اضطرت المرأة الحامل لتناول علاجات فيجب بداية استشارة الطبيب، وعدم تناول أي علاجات سواء للكحة أو أي علاجات أخرى إلا بناء على استشارة الطبيب، سواء طبيب النسائية أو الطبيب العام، بحيث يتم الكشف إذا كانت هذه العلاجات قد تؤثر على الجنين أو لا. الأمر الآخر، الكحة حاليا يوجد علاجات الكحة، وكما أسلفت سابقا يكون العلاج الأساسي هو بعلاج مسبب الكحة. فإذا كانت سبب الكحة من الالتهابات يتم علاج الالتهابات، وإذا كان سبب الكحة من التحسس يتم إعطاء علاجات للتحسس، سواء كانت هذه العلاجات على شكل بخاخات فموية، أو على شكل بخاخات للأنف، أو على شكل شراب يتم استخدامه للتخفيف من أعراض الكحة. إذ أن الكحة لدى المرأة الحامل أيضا تؤدي إلى مشاكل شديدة، منها ما يؤدي إلى زيادة الضغط على البطن، وهذا قد يؤدي بدوره على ضرر على الجنين، مما يؤدي إلى نقص التروية للجنين. وهناك بعض العلاجات التي تستخدم للكحة للحامل تعتبر آمنة، مثل العلاجات التي تقلل من الاحتقانات الموجودة في الحلق، وبعض علاجات الأعشاب. ولكن أعيد وأكرر أنه يجب استشارة الطبيب عند أخذ أي علاج للكحة للمرأة الحامل. ودمتم سالمين.